عليكم. اليوم غادي نكملوا الفيديو ديالنا على لوا دو لينز. دونك غنشوفوا دوطخ اكزامبل باش نضبطوا الكونسيبت مزيان. دونك نشوفوا ليكزامبل 1. دونك عندنا واحد الخيط ديال النحاس طالع فيه واحد كاين فيه واحد الكورون اي. دونك لو كورون طالع الفوق. دونك بغينا نعرفوا يعني la direction ديال الكورون اللي غيتكري لنا في هاد لو سبير ريكتانغولار. دونك اول حاجه كنشوفوا لا ديريكسيون ديال لو شون ماغنيتيك كريي بار سيت فيل دو كويفر. دونك في هاد لا بارتي غيكون عباره عن اكس، وفي هاد لا بارتي غيكون عباره عن نقط. دونك غنستخدموا جوست لو ريغل دو تيربوشون. دونك السبع ديالنا الكبير غيكون في لا ديريكسيون ديال لو كورون، والسبع الاخرين يعطيونا لا ديريكسيون ديال لو شون ماغنيتيك. دونك غيكون هنا اكس هنا نقط. فوالا دونك بحيث ان هاد لي زيكس اللي غيكونوا هنا غيكونوا كبار كون سا، هنا غيبداو يصغروا شويه، هنا غيصغروا بزاف باسكو le champ magnétique créé par un fil de cuivre dépend de la position من le fil de cuivre. Donc là حركنا هاد لو سبير ريكتانغولار à droite. donc là حركنا في هاد لا ديريكسيون هادي. دونك لي زيكس غيبداو يقلالو باسكو كل ما بعدنا من لو فيل دو كويفر لو شون ماغنيتيك كيقلل. دونك لي زيكس غيقلالو. مادام لي زيكس غيقلالو اذا هاد لو سبير ريكتانغولار غتحاول دير لي زيكس ديالها. دونك باش دير لي زيكس ديالها غادي تكون لا ديريكسيون ديال لو كورون. دونك نستخدموا لا ميم شوز لو ريغل دو تيربوشون باش نعرفوا كيفاش يمكن ان هاد لي سبير ريكتانغولار تكري لنا لي زيكس. دونك غيكون تكون لا ديريكسيون ديال الكورون هومسا. فوالا هادشي اللي كاين. دونك ندوزو لا دوزيام اكزامبل. دونك لا دوزيام اكزامبل de la première exemple. donc la deuxième exemple. donc عندنا واحد l'élément SN وعندنا واحد circuit اللي فيها une bobine وفيها une résistance. donc غنشدو هاد سميتو هاد l'élément غنبقى نهبطوه لتحت نقربوه من هاد البوبين. donc كيف كنعرفوا ان l'élément كيكري واحد لو شون ماغنيتيك. donc لو شون ماغنيتيك توجور كيبعد من لا بارتي نور وكيقرب من لا بارتي سود. دونك دير بحال هكا. دونك دايما تيبعد من لا بارتي اللي هي نور وكيقرب من لا بارتي اللي هي سود انسي دو سويت. دونك في هاد لا بارتي هادي شنو عندنا واحد لو شون ماغنيتيك اللي هو هابط لتحت. كيف كتلاحظوا انه كيبعد من لا بارتي نور. دونك في هاد لا بارتي هادي عندنا لو شون ماغنيتيك هابط لتحت وعندنا ليمون كيقرب من هاد البوبين. دونك عندنا لو شون ماغنيتيك اللي هابط لتحت لو شون ماغنيتيك اللي هابط لتحت كيكبر. اذا هاد البوبين غتحاول انها دير واحد لو شون ماغنيتيك اللي عباره عن دي زيكس باش تقاوم يعني l'augmentation ديال لو شون ماغنيتيك اللي هابط لتحت. دونك باش دير لنا دي زيكس غادي نطبقوا لو ريغل دو تيربوشون في هاد البوبين. دونك كطينا دونك الكورون يكون داير كون سا عباره عن كون سا. دونك غيدوز بحال هكايا وغيجي هنا بحال هكا. دونك هادي هي لا ديريكسيون ديال الكورون اي. دونك نشوفوا لا ديرنيير اكزامبل. دونك لا ديرنيير اكزامبل. دونك عندنا واحد سيركوي دو كويفر اللي هي اوفر. كنحطوا واحد لا باغ دو كويفر ولا دو ميتال، المهم اون باغ ميتاليك. دونك كنحطوها ايسي وهاد لا باغ ميتاليك بو سو ديبلاسي في تو لي ديريكسيون من هنا ولا من هنا. دونك حنايا في هاد لوكا عندنا وي بلاسي دون ان شون ماغنيتيك عباره عن اكس c'est-à-dire داخل في لاباج. دونك هاد لا باغ غنديبلاسيوها فيغ لو دروات. قال لك دوني لا ديريكسيون ديال لو كورون كريي يعني dû à ce déplacement ديال لا باغ.
لا ميم شوز. دونك فاش غادي نزيدو غادي نديبلاسيو لا باغ في هاد لا بارتي هادي. دونك هاد الريجيون هادي غتكبر. دونك لي زيكس اللي كيتعرضوا ليها هاد الريجيون غيكبروا. اذا عندنا لوغمونطاسيون ديال اكس، لوغمونطاسيون ديال اكس. دونك دائما هاد السيركو هادي تحاول انها تقاوم هاد لوغمونطاسيون ديال اكس بحيث انها غتكريي لنا دي اون شون ماغنيتيك كريي اللي هو عكس اكس اللي هو نقط. وباش تكريي لنا اون شون ماغنيتيك عباره عن نقط، دونك تنستخدموا لا تيوريم دو سوربوسيون باش نعرفوا لا ديريكسيون ديال الكورون اي. دونك كوم سا تري فاس، هذه هي لا ديريكسيون ديال الكورون. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان لا لوا دو لينز. دونك لا لوا دو فاراداي كيعطينا يعني لا فورس الكتروموتريس شحال كتساوي لا فالور ديالها، ولا لوا دو لينز كيعطينا لا ديريكسيون ديال الكورون. وشكرا.